أحد أعظم الألغاز في التاريخ. مخطوطة فوينيتش، هذا الكتاب الغامض الذي حير العلماء والمؤرخين لقرون. من الذي قام بكتابة هذا الكتاب الغامض؟ وعلى ماذا يحتوي؟ في هذه الحلقة سنغوص في قصة هذه المخطوطة الفريدة، نستكشف أصلها، محتواها، والنظريات التي حاولت فك شفرتها. نرجو منكم الاشتراك في القناة ليصلكم المزيد من المحتوى المثير، ولا تنسوا كتابة آرائكم في التعليقات. فهل تعتقدون أنها شفرة سرية أم مجرد خدعة قديمة؟ تعد مخطوطة فوينيتش واحدة من أكثر الكتب غموضاً في العالم، وهي عبارة عن مجموعة من الصفحات المكتوبة بخط اليد، مزينة برسومات غريبة ونصوص لم يتمكن أحد من فهمها حتى اليوم. يعود تاريخها حسب التقديرات العلمية إلى القرن ال15، أي حوالي 500 عام مضت. لكن القصة الحقيقية لهذه المخطوطة الغامضة وراءها تبدأ قبل ذلك بكثير، أو ربما بعد ذلك، حسب النظريات التي سنتناولها لاحقاً. المخطوطة نفسها مكونة من 240 صفحة تقريباً، لكن هناك بعض الصفحات مفقودة، مما يزيد من الغموض المحيط بها. اكتشفت المخطوطة لأول مرة في العصر الحديث على يد ويلفريد فوينيتش، وهو تاجر من أصل بولندي. في عام 1912 اشتراها من دير يسوعي في إيطاليا، وكان الرهبان يحتفظون بها ضمن مجموعة مخطوطات قديمة أخرى. لكن ويلفريد لم يكن أول من امتلكها، فقد مرت عبر أيد كثيرة قبل أن تصل إليه. يعتقد أنها كانت في يوم من الأيام ملكاً للإمبراطور رودولف الثاني، حاكم الإمبراطورية الرومانية المقدسة في القرن ال16، الذي كان معروفاً بحبه للعلوم الغامضة والكيمياء القديمة. النص المكتوب في المخطوطة هو ما يجعلها لغزاً حقيقياً. الكتابة تبدو متسقة ومنظمة، كما لو كانت لغة طبيعية أو شفرة متقنة، لكنها لا تتطابق مع أي لغة معروفة في التاريخ، سواء كانت لاتينية أو عربية أو حتى لغات منقرضة. الحروف مكتوبة بعناية مع تكرار لبعض الأنماط، مما يوحي بأنها ليست مجرد خربشات عشوائية. بعض الخبراء يعتقدون أنها قد تكون شفرة معقدة، بينما يرى آخرون أنها قد تكون لغة اخترعها كاتبها لأغراض خاصة. أما الرسومات فهي لا تقل غرابة عن النص. تحتوي المخطوطة على صور لنباتات غريبة لا تشبه أي نوع معروف في علم النبات، ونجوم ورسوم فلكية تبدو وكأنها تتبع نظاما غير مألوف، وأشكال بشرية صغيرة في مواقف غامضة، غالبا ما تكون عارية وتتفاعل مع أنابيب أو أوعية غريبة. هذه الصور أثارت تساؤلات لا نهائية. هل كانت المخطوطة كتابا علميا سريا، أم دليلا لمجتمع سري، أم ربما مجرد عمل فني غريب الأطوار؟ لنبدأ بتتبع خيوط هذا اللغز من البداية. عندما اشتراها ويلفريد فوينيتش لم يكن لديه فكرة عن مدى الجدل الذي ستثيره. لقد حاول هو وخبراء آخرون فك شفرتها دون جدوى. حتى اليوم، وبعد أكثر من 100 عام على اكتشافها الحديث، لا تزال المخطوطة تقاوم كل محاولات الفهم، مما يجعلها رمزاً للغموض البشري الذي يتحدى الزمن. بعد أن تعرفنا على اكتشاف مخطوطة فوينيتش وطبيعتها الغامضة، حان الوقت لنلقي نظرة أعمق على محتواها. إذا كانت الكتابة في المخطوطة لغزاً بحد ذاتها، فإن الرسومات التي تزين صفحاتها تضيف طبقة أخرى من التعقيد. المخطوطة مقسمة إلى عدة أقسام، يبدو أن كل قسم يركز على موضوع معين، لكن لا أحد متأكد تماماً مما تعنيه هذه الموضوعات. القسم الأول، وهو الأكثر شهرة، مليء برسومات نباتات غريبة. هذه النباتات
مرسومة بدقة مذهلة مع جذور وأوراق وزهور، لكنها لا تتطابق مع أي نوع معروف في الطبيعة. بعضها يبدو مزيجا من نباتات حقيقية، بينما تبدو أخرى وكأنها من عالم خيالي. العلماء درسوا هذه الرسوم لعقود، محاولين ربطها بأنواع نباتية من أوروبا أو حتى من العالم الجديد الذي كان قد اكتشف لتوه في تلك الفترة، لكن دون جدوى. هل كان الكاتب يوثق نباتات لم نكتشفها بعد، أم أنها مجرد خيال؟ القسم الثاني يبدو فلكيا بطبيعته. هناك رسوم لنجوم ودوائر تشبه الشمس والقمر، مع خطوط تربط بينها كما لو كانت خريطة للسماء، لكن هذه الخرائط لا تتبع الأنماط التقليدية لعلم الفلك في القرن ال15. بعض الباحثين اقترحوا أنها قد تكون محاولة لرسم أنظمة نجمية غير معروفة، بينما يرى آخرون أنها رمزية أكثر من كونها علمية. ما يزيد الأمر غرابة هو وجود أشكال دائرية تحتوي على أشخاص صغار كأنهم يمثلون كواكب أو عوالم أخرى. أما القسم الثالث فهو الأكثر إثارة للجدل، يحتوي على رسوم لنساء عاريات صغيرات الحجم، غالبا ما يظهرن داخل أنابيب أو برك ماء متصلة ببعضها. هذه الصور أثارت نظريات كثيرة. هل كانت المخطوطة دليلا طبيا عن الولادة أو الاستحمام العلاجي؟ أم أنها تصور طقوسا سرية؟ البعض يربطها بالكيمياء القديمة، حيث كان السوائل والأنابيب رمزا شائعا في محاولات تحويل المعادن إلى ذهب. ما يجعل الأمر أكثر إثارة هو أن هذه الأقسام تبدو مترابطة بنوع من المنطق الداخلي، لكن هذا المنطق يظل بعيدا عن متناولنا. الكتابة المرافقة للرسوم تبدو كأنها تشرحها، لكن بما أننا لا نفهم اللغة فإن كل شيء يبقى مجرد تخمين. بعض الخبراء حاولوا تحليل تكرار الحروف والكلمات باستخدام الحواسيب الحديثة، واكتشفوا أن النص يتبع أنماطا تشبه اللغات الطبيعية، مما يعني أنه قد يكون مشفرا بعناية فائقة. لكن من كتب هذا العمل؟ هل كان عالما مجنونا أم كاهنا يحاول إخفاء معرفته؟ أم ربما كان شخصا يسعى لخلق شيء يتحدى الأجيال القادمة؟ مع كل صفحة نطالعها تزداد الأسئلة وتقل الإجابات، مما يجعل مخطوطة فوينيتش تحفة من الغموض تستحق الاستكشاف. مع كل الغموض الذي يحيط بمخطوطة فوينيتش، لم يكن من المستغرب أن تثير فضول العلماء والهواة على حد سواء. منذ اكتشافها الحديث في أوائل القرن ال20 حاول العديد من الخبراء فك شفرتها، لكن النتائج كانت دائما محبطة أو مثيرة للجدل. في هذا الجزء سنستعرض بعض النظريات الرئيسية حول المخطوطة وما حاول الناس استخلاصه منها. إحدى النظريات الأولى تقول إن المخطوطة كتبت بلغة مشفرة. في القرن ال15 كان تشفير النصوص شائعا بين العلماء والكيميائيين لإخفاء اكتشافاتهم عن الجواسيس أو المنافسين، لكن المشكلة أن أي شفرة تحتاج إلى مفتاح لفكها، ولم يتم العثور على أي دليل يشير إلى مفتاح مخطوطة فوينيتش. علماء التشفير، بما في ذلك أولئك الذين عملوا على كسر شفرات الحرب العالمية الثانية، نظروا إلى النص وحاولوا تطبيق طرق تحليل متقدمة، لكنهم فشلوا في إيجاد معنى واضح. نظرية أخرى تذهب إلى أبعد من ذلك، حيث تقترح أن المخطوطة ليست شفرة، بل لغة اخترعها كاتبها من الصفر. هذا يعني أنها قد تكون نوعا من اللغات الاصطناعية، مثل تلك التي نراها في الأعمال الخيالية الحديثة. لكن إذا كان الأمر كذلك، فلماذا بذل شخص كل هذا الجهد في كتابة 240 صفحة بلغة لا يفهمها أحد سواه؟ البعض يعتقد أنها كانت وسيلة للتأمل أو تعبيرا فنيا، بينما يرى آخرون أنها قد تكون مرتبطة بمجتمع سري كان يستخدمها كوسيلة تواصل خاصة. هناك أيضا من يعتقد أن المخطوطة مجرد خدعة. هذه الفكرة ليست جديدة، فقد اقترحها بعض المشككين منذ زمن طويل.
يقولون إن شخصاً في العصور الوسطى ربما صنعها ليبيعها لجامعي التحف مثل الإمبراطور رودولف الثاني، الذي كان معروفاً بإنفاق مبالغ طائلة على الأشياء الغريبة. لكن تحليل الورق والحبر باستخدام تقنيات حديثة مثل الكربون المشع أثبت أن المخطوطة تعود فعلاً إلى القرن ال15، مما يجعل فكرة الخدعة أقل ترجيحاً، لأن صنعها كان سيستغرق وقتاً وجهداً هائلين. في السنوات الأخيرة ظهرت محاولات جديدة باستخدام التكنولوجيا الحديثة. بعض الباحثين استخدموا الذكاء الاصطناعي لتحليل النص، واكتشفوا أنماطاً تشير إلى أنه قد يكون مختصراً للغة طبيعية مثل اللاتينية أو الإيطالية، لكن الترجمات المقترحة كانت غامضة وغير مقنعة. آخرون ركزوا على الرسومات، محاولين ربطها بحضارات أو علوم معينة، لكن النتائج بقيت متضاربة. في النهاية، كل محاولة لفك شفرة المخطوطة تفتح باباً جديداً من التساؤلات. هل نحن قريبون من الحل؟ أم أن اللغز سيظل عصياً على الفهم إلى الأبد؟ مع كل نظرية جديدة تصبح القصة أكثر تشويقاً، وتبقى المخطوطة تحدياً لعقولنا حتى اليوم. بعد أن استعرضنا محتوى مخطوطة فوينيتش والنظريات المحيطة بها، دعونا ننتقل إلى كيف أصبحت هذه المخطوطة رمزاً في العصر الحديث. منذ أن اشتراها ويلفريد فوينيتش في عام 1912 لم تتوقف عن جذب الانتباه. بعد وفاة فوينيتش انتقلت المخطوطة إلى يد زوجته ثم إلى صديقة لها، قبل أن تتبرع بها أخيراً إلى مكتبة بينيك النادرة في جامعة ييل في عام 1966. ومنذ ذلك الحين أصبحت متاحة للعامة، لكنها لم تفقد سحرها الغامض. في جامعة ييل خضعت المخطوطة لدراسات مكثفة. العلماء استخدموا تقنيات مثل التصوير عالي الدقة لفحص كل صفحة وتحليل الحبر والجلد المستخدم في صنعها. النتائج أكدت أنها ليست عملاً حديثاً، بل تعود إلى حوالي 500 عام مضت، لكن هذا لم يقربنا كثيراً من فهم محتواها. اليوم يمكن لأي شخص الاطلاع على نسخة رقمية من المخطوطة عبر الإنترنت، مما جعلها متاحة للباحثين والهواة في جميع أنحاء العالم. ما يثير الدهشة هو كيف ألهمت المخطوطة الثقافة الشعبية. ظهرت في روايات خيالية مثل شفرة دافنشي لدان براون كمثال للأسرار التاريخية التي تحدى فهمها، كما استخدمها المؤلفون وصانعو الأفلام كرمز للغموض اللانهائي. حتى في عالم الألعاب الإلكترونية استلهمت بعض القصص من فكرة كتاب غامض لا يمكن قراءته. هذا الإرث الثقافي يعكس شغف البشر بالأشياء التي لا يمكنهم تفسيرها. لكن لماذا ما زالت المخطوطة تثير كل هذا الاهتمام؟ ربما لأنها تمثل تحدياً لعصرنا، عصر التكنولوجيا المتقدمة، حيث نعتقد أننا نستطيع حل كل شيء مع كل الأدوات التي نمتلكها اليوم، من الذكاء الاصطناعي إلى تحليل البيانات. لا يزال هناك شيء يقاومنا، شيء من الماضي يذكرنا بأن هناك حدوداً لمعرفتنا. هذا الشعور يجعل المخطوطة ليست مجرد كتاب، بل رمزاً للغموض البشري نفسه. في السنوات الأخيرة ظهرت ادعاءات جديدة حول حل اللغز. في عام 2019 أعلن باحث بريطاني أن النص مكتوب بلغة بروتورومانسية، وهي مرحلة وسيطة بين اللاتينية واللغات الأوروبية الحديثة. لكن هذا الادعاء قوبل بالتشكيك، حيث اعتبره الكثيرون غير دقيق. محاولات أخرى ربطتها بلغات غامضة مثل العبرية أو حتى لغات أمريكا الوسطى، لكن أيا منها لم يحظى بقبول واسع. في النهاية تبقى مخطوطة فوينيتش لغزاً مفتوحاً، سواء كانت رسالة من الماضي أو عملاً فنياً أو خدعة متقنة، فإنها تستمر في تحدي تصوراتنا. ربما يكون جمالها الحقيقي في ذلك أنها تترك لنا مساحة للتخيل والتساؤل دون أن تقدم إجابات نهائية.